الحاجة اللي غادي تصدمكم هو هادشي اللي غادي تشوفوا في هذا الفيديو. البرامج الكرتونيه كانوا فيها بزاف ديال الاخطاء الغريبة اللي البرامج الكرتونيه فيها بزاف ديال الاخطاء اللي غريبة. غادي نشوفوا واحد اللقطة ديال مستر سلطان انه دار السماعات في ودني. فين كاين المشكل؟ مستر سلطان ما عندوش ودني، حط السماعات في على عيني. فإلا ركزتوا مزيان على الصورة غادي تشوفوا هادشي. الناس صغار ما كنتبهوش هادشي، هو انه غير تفرج. هو ال logique هنايا كنشوفوا داير les yeux على عينيه وكيتمز. في هاد اللقطة انهم عايشين في الماء وشاعلين العافيه. اصلا عايشين في الماء وكتلقى شي واحد غرق، حنا مصمكين. الحاجة اللي كتهمنا هو غير نتفرجوا. في هاد اللقطة عاوتاني هادي عايشه في تحت ديال الماء باش انه تعيش معاهم، ولكن دارت هاد الدجاج باش انها تعيش. هاد الصونج بونكا ولا جبونكا ولا ما عرفتش غادي نسميو، وحتى هو فاش خل عندها لابس واحد الخوذه ديال الدجاج انه باش انه يتنفس، والثاني ماشي على جدار ديك الدجاجة. والحاجة الاخرى اللي هي كيفاش خرج ديك الفقاعات ولا ديك الخوذه ديال الدجاج، من ان النفس ديالو يخرج باش يدير ديك الفقاعات. فهنا خصنا نخدموا العقل ديالنا. الثاني اللي غادي ندوز ليه هو ديال طرزان. اكيد سواء انت ولا انت اللي كتفرج دابا ضروري غادي تفرج في هذا. ولكن الحاجة الغريبة الا خدمتي عقلك غتلقى شي حوايج اللي، وطرزان هو واحد السيد انه عايش في الغابة، عايش مع الحيوانات. ومن الحاجة اللي كنشوفوها انه في طرزان واخا ديما نقي من ناحية اللحية ديالو والشعر ديالو والطريقة ديالو، انه نشوفوا طرزان بواحد الشكل اخر. مثلا خص تكون عنده واحد اللحية اللي كبيرة والشعر، عايش في الغابة مع الحيوانات. الحوايج الا رجعتوا له بزاف ديال البرامج ديال الكرتون غتلقى شي حوايج اللي غريبة. كتلقى شي واحد راسو بحال مثلث انه ما عندوش النيف. وانا الا عجبتكم هذه الحلقة ولا بغيتو نديروا عليها شي حلقة ثانية، ما عليكم غير انه تخلي في التعليق، ويلا نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.